Till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the boots. كثير أسباب بتخفف من شغل الميتابوليزم، من بينات الدايت لفترة طويلة والستريس والعمر. أنا اليوم هحكي عن 10 طرق كيف فينا نحن نرجع نرد الميتابوليزم لطبيعته. أول شيء بدي أحكي عن الغدة الدرقية ثايرويد جلاند، هي الغدة المسؤولة عن شغل الميتابوليزم. فينا نحن ناخذ 2 سبلمنت بيساعدونا على شغل هيدي الغدة، هن الإيودين موجود بالملح والأعشاب البحرية. الإيودين بيساعد على عمل T1 T2 T3 T4 هرمون، وبيساعد على تحويل T4 ل T3 حتى جسمنا يقدر يشغل الغدة. وتاني شغله نحن فينا ناخذها شيء اسمه الكروميوم. الكروميوم بيطلع الريسبتورز من قلب الخلايا، ريسبتورز الجلوكوز من قلب الخلايا، بيحطها على الممبرين، بصير بسهوله الجلوكوز بيفوت على قلب الخلايا. بيساعدنا انه ما يصير عندنا سبايك للانسولين، بتصير الغده بتشتغل احسن. تاني شغله هي هرمون الليبتين. هرمون الليبتين كثير اساسي بشغل الميتابوليزم. الليبتين اذا كان هرمون الليبتين اذا كان عالي بقلب الدم فالميتابوليزم حيعلى، ولما يكون نازل الميتابوليزم ما حيشتغل. فالدايت لفتره طويله بتؤدي انه الهرمون الليبتين ما يشتغل اصلا، فالميتابوليزم حيضل واطي. فلهيك اخترعوا شيء اسمه شيت ميل. شيت ميل بتعمل سبايك بهذا الهرمون الليبتين. اللي بيعمل سبايك للهرمون الليبتين هو الكاربز. فاحسن شيء ان نحن نقدر ناخذ كاربز بدون ما نفوت معه فات مشان ما يتحول للستورج بالفات سيلز تبعنا. ثالث شيء بدي احكي عنه انه نحن نعلي الكالوري تبعنا، اوفر ايتينج باي بروتين. بس البروتين بيعلي الميتابوليزم من 10 ل 15% لمده ساعه، لانه الجسم بحاجه لمجهود حتى يقدر يهضمه. وثاني شغله منيحه بالبروتين انه اذا بده يتحول بقلب الجسم حيتحول لحجم عضلي. لما يتحمل حجم عضلي، كل كيلو عضلات زياده بقلب جسمنا بيحرق لنا 70 كيلو كالوري بال 24 ساعه بدون ما نعمل حركه، بس لانه زاد. وثاني طريقه بالدايت تبعنا فينا نحن ما نعلي الكالوري، بنخليه نفسه هو ذاته، بس بدل ما نعمل 5 وجبات بنعمل 10 وجبات، بنصير نقسم فرضنا كل ساعتين وجبه، فعم نفوت اكل على الجسم كل ساعتين، فاجباري حيعلى الميتابوليزم طبيعي لانه نحن عم نفوت اكل مور فريكوينتلي. رابع شغله عن خلطه، هي مي وحامض وخل التفاح وشويه حار او زنجبيل. الحار او الزنجبيل بس مشان يعلي حراره الجسم، بيعطي افه الحراره فبيزيد الميتابوليزم. الحامض هو بس كفايبر كفيتامين سي، والخل التفاح بيساعدنا على تحويل الدهون لانرجي حتى نقدر نستعمله، فحتكسر من نسبه الدهون حتعلي الميتابوليزم. خامس شيء بدنا نحكي عن التمرين. اذا كنا نحن بنتمرن كثير هيت كارديو هاي انترفال تريننج وما عم نضعف، السبب بكل بساطه لانه احنا كل يوم عم نعرض جسمنا للانفلاماتوري، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم، فالكورتيزول ليفل على طول لنا عالي، والكورتيزول ليفل لما يعلى بيجمع الفات جوات البطن نحن نخسره. فالحل انه نحن نريح لمده جمعتين، وما ضروري نريح نهائيا. فينا نتمرن حديد، نكسب شويه حجم عضلي، ونعمل كارديو على الخفيف يعني 20 دقيقه. الكارديو بس بيحرق فات ضمن السيشن، ما بضل عم يحرق مثل الهيت كارديو ل 24 ساعه. اما الناس اللي ما بتتمرن بالمره فهي فيها تقوم تتمرن، فهي كمان حتعلي ميتابوليزم. سادس شيء بدي احكي عن القهوه. القهوه كثير لها علاقه بالادرينال جلاند، هن المسؤولين عن افراز الابينفرين او الادرينالين. اذا نحن اخذنا قهوه فحيزيد افراز الادرينالين، حيعلو دقات القلب وحيعلى الميتابوليزم. بس في ناس كثير تعودت على القهوه كل يوم تاخذ قهوه كميه كبيره، هذول لازم يفوتوا شيء اسمه ديكاف، يعني قهوه بلا كافيين، او يخففوا القهوه اللي هن عم ياخذوها للنص لفتره 6-7 ايام. فلما يرجعوا يشربوا القهوه اللي كانوا متعودين عليها، جسمهم رح ياخذ نفس الافه اللي كان حيلا انسان عادي اذا ما كان يشرب قهوه صار يشرب قهوه. وبدور شغله هون، ما لازم يوقف القهوه نهائيا، لان القهوه بتساعد على تخفيض معدل الكورتيزول بقلب الدم، فيعني بتساعدنا على تخفيف شوي الوزن، فما نوقفها نهائيا بس نخفف للنص. سابع شيء بدي احكي عن الجرين تي. الجرين تي تقريبا شيء شغله على خل التفاح، كل الدراسات بينت انه بيساعدنا على تحويل الشحوم او الدهون بقلب الدم لمصدر للطاقه. ثامن شيء فينا نستعمل كيتو دايت او لو كارب دايت لفتره معينه حتى نوصل للوزن اللي احنا بدنا اياه، ونرجع بنظبط الدايت تبعنا، نرجع نفوت كل العناصر الاساسيه. بينت كل الابحاث انه بعد 4 اشهر من استعمال الكيتو دايت ضل الميتابوليزم تبع الانسان نفسه هو ذاته ما نزل، اما كل الدايت الباقيين خف الميتابوليزم. فهيدي طريقه نحن نخسر 5 ل 4 كيلو ونرجع لفترضنا نثبت وزننا على وزن المعين. تاسع شيء بدي احكي عنه هو الصيام لمده 32 ساعه. فينا نحن نبلش مثلا صيام شي 8-9 بالليل، لتاني يوم 8-9 بالليل هي 24 ساعه، وللصبح بنرجع بنفطر. لما نحن نفيق الصبح بكير، الانسولين سنسيتيفيتي بتكون موجوده بقلب المسل سيلز، ما بتكون موجوده بقلب الفات، بيكون انسولين ريزيستنس بقلب الفات.
فحي لو وجبه كبيره نحن بنفوتها حتروح على قلب العضلات وتغذيهم، ما راح تفوت على قلب الدهون. اما اذا نحن فطرنا بالليل فكل شيء حيروح للتخزين وما حيروح للاستعمال دغري. فالطريقه انه نحن نصوم بالليل لتاني يوم بالليل نرجع نفطر الصبح على وجبه كامله، هيك بيكون قعدنا ترتيب الميتابوليزم وجسمنا رجع استعاد نشاطه، وفوتنا رجعنا يعني من اول وجديد، رجعنا كان عملنا ريست للجسم. جسمنا مؤلف من نوعين دهون، دهون البيضاء اللي نحن ما بنستعملها اللي هي موجوده تحت الجلد ومخزنه، وفي عندنا دهون الصفراء او البنيه نحن هدول نحن بنستعملهم، هدول بفوت عليهم على قلبهم دم، الجسم بيستعملهم حتى يحافظ على حرارته، حتى يستعملهم مصدر للطاقه اساسي. نحن اذا زدنا من معدل هيدي الدهون البنيه بنكون نحن عم نزيد الحرق الكالوري وعم نستعملهم وعم بيصير عندنا طاقه زياده. بس نحن ما عم نجيبهم من برا وفوتهم على الجسم، نحن عم نحول الدهون البيضاء اللي نحن ما بنستعملها لشيء نحن بنستعمله. كيف بدنا نحول هذه الطريقه؟ كيف بدنا نحول؟ فينا ثلاث طرق. اول شيء التمرين هو منه لوحده عامل اساسي انه يعمل هذه الشغله. ثاني شيء في عندنا المي البارده، المي البارده بحمام مي بارده او مغطس مي بارده رح يجبر الجسم انه يفوت خلايا دم او يفوت دم على قلب الفات اللي بعيد حتى يقدر يعلي حرارته ويحافظ عليه. فهيك كمان هو حيساعدنا يسرع كثير بهيدي العمليه. وثالث شيء واخيرا هو الكركم، الكركم هو ماده كمان طريقه ثانيه بتشتغل عكس هدوليك، كمان بتساعد على تحويل الدهون البيضاء لدهون بنيه. هاي بيكونوا صار 10 اشياء فينا نحن نستخدم شغله واحده منهم او نستخدمهم كلياتهم، كثير رح يحسنوا من الميتابوليزم تبعنا وممكن كمان يساعدونا ان نحن نخسر وزن. بس الهدف الاساسي من هالفيديو انه نحن نرجع نعيد ترتيب شغل الميتابوليزم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو الجاي حيكون عن البالكينج فيز اللي نحن حنبلش فيها ان شاء الله بالشتويه. قريبا تقريبا كل لعيبه الحديد ببلشوا يفكروا انهم بده يزيدوا وزنهم ويزيدوا حجمهم العضلي. فان شاء الله الحلقه الجايه حنكون عن هالموضوع وبشوفكم.